بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على نبيه ومصطفى. أما بعد، أسأل الله جل وعلا أن يفتح علينا فتوح العارفين، وأن يفقهنا في الدين، وأن يجعلنا من عباده الصالحين المصلحين. بدأنا قبل العصر في الحديث عن مسائل تأصيلية لعلم أصول التفسير، وأيضا مسائل متعلقة بهذه المقدمة أو الرسالة، وأيضا بدأنا في مقدمة هذا المتن. وذكرت لكم في البداية، وأعتقد أنني نقلت لكم عبارة غير صحيحة. أنا قلت لكم اكتبوا على أول مقطع خطبة الحاجة، وهي حقيقة خطبة الكتاب، عدلوها بس، لأن خطبة الحاجة لابد أن تكون بنفس الصيغة اللي ثبتت عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبينت لكم أن شيخ الإسلام أن الألباني رحمه الله قد صنف لها مصنفا جمع فيه جميع الصيغ التي جاءت في خطبة الحاجة، فهذه تعدلونها إلى خطبة الكتاب. طبعا هذه المقدمة اشتملت على البسملة والحمدلة والشهادتين، ثم اختلاف النسخ الخطية، منهم من زاد مثل ما في النسخة التي بين أيديكم، وإن كان بعض الزملاء لاحظوا أيضا أن فيها بعض التصحيفات يعني تحتاج إلى أن الإنسان يدقق في العبارة اللي وردت في هذه النسخة اللي بين أيديكم. سنحاول أن نستدرك عليها أثناء المقابلة مع نسخة أخرى بين يدي. أيضا انتقل بعد ذلك المؤلف للحديث عن سبب كتابة هذه المقدمة، وذكر أيضا طرق تحصيل العلم، وبين أيضا أن هذه المقدمة كانت من إملائه. ثم ذكر لنا وصفا لكتب التفسير، ثم تحدث عن أقسام التفسير بالرأي، ثم ختم الفصل بحاجة الأمة إلى فهم القرآن الكريم. والحقيقة أن هذا الأمر تناولناه من زاوية واحدة، وهو الحديث عما هو مطلوب من عامة الناس، وهو الفهم للقرآن وتدبره أثناء القراءة والتأمل فيه، وهذا ما يعذر فيه أحد. لكن هناك أيضا نوع آخر من العناية بفهم القرآن، وهو ما يتعلق بمعرفة معانيه ومعرفة غريب ألفاظه وأسباب نزوله، وهذا لا يكون لكل أحد، وإنما يكون هذا لأهل العلم الذين يستطيعون الوقوف على كل ما يتعلق بالنص القرآني من ناحية بيان المفردة أو اللفظة، من ناحية المتقدم والمتأخر، من ناحية الناسخ والمنسوخ وما إلى ذلك. ثم يأتي بعد ذلك مرحلة ثالثة للعناية بفهم القرآن، أعظم من هذه المرحلة وأخطر، وهي مرحلة الوقوف على الأقوال الراجحة والأقوال المرجوحة والاستدراكات، ومعرفة لماذا قدم هذا القول ولماذا أخر هذا القول. وهذه تحتاج أيضا إلى المتخصصين في هذا العلم الذين يملكون القدرة على الترجيح بين الأقوال وبيان الاستدراكات التي يستدركونها على أقوال العلماء في التفسير. إذن الحاجة إلى فهم القرآن ليست مرتبة واحدة، لكنها عدة مراتب يتنقل فيها طالب العلم. الآن سننتقل إلى فصل، وهو أول فصل في هذه الرسالة، وكما قلنا في البداية نقرأ الفصل، وأنا سوف أضع عناوين على كل مقطع أرى بأنه يناسبه هذا العنوان، ثم بعد ذلك نتناول المسائل التي اشتمل عليها هذا الفصل. تفضل يا شيخ. أحسن الله إليكم. قال الإمام أبو العباس أحمد بن تيمية رحمه الله: فصل: يجب أن يعلم أن النبي صلى الله عليه وسلم بين لأصحابه معاني القرآن كما بين لهم ألفاظه، فقوله تعالى: لتبين للناس ما نزل إليهم يتناول هذا وهذا. إذن نضع على هذه عنوان: الرسول صلى الله عليه وسلم بين معاني القرآن. أكمل.
وقد قال أبو عبد الرحمن السلمي: حدثنا الذين كانوا يقرؤون القرآن كعثمان بن عفان وعبد الله بن مسعود وغيرهما أنهم كانوا إذا تعلموا من النبي صلى الله عليه وسلم 10 آيات لم يجاوزوها حتى يتعلموا ما فيها من العلم والعمل. قالوا: فتعلمنا القرآن والعلم جميعا. ولهذا كانوا يبقون مدة في حفظ السورة. وقد قال أنس رضي الله عنه: كان الرجل إذا قرأ البقرة وآل عمران جل في أعيننا. وأقام ابن عمر رضي الله عنهما على حفظ البقرة عدة سنين، قيل 8 سنين، ذكره مالك. وذلك طبعا هذه ممكن نضع عليها عنوان: عناية الصحابة بمعاني القرآن. عناية الصحابة بمعاني القرآن. نعم. وذلك أن الله تعالى قال: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته. وقال: أفلا يتدبرون القرآن. وقال: أفلم يدبروا القول. وتدبر الكلام بدون فهم معانيه لا يمكن. وكذلك قال تعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وعقل الكلام متضمن لفهمه. ومن المعلوم أن كل كلام فالمقصود منه فهم معانيه دون مجرد ألفاظه، فالقرآن أولى بذلك. هذه نكتب عليها الآيات الدالة على تدبر معاني القرآن. الآيات الدالة على تدبر معاني القرآن. نعم. وأيضا فالعادة تمنع أن يقرأ قوم كتابا في فن من العلوم كالطب والحساب ولا يستشرحوه، فكيف بكلام الله سبحانه وتعالى؟ شوف بالله مقابلة النسخة عندك في الحاشية: في فن من العلم ولا من العلوم؟ في فن من العلوم. العلوم هي يبدو أنها العلم وليست العلوم، يعني حتى الكلام ما يستقيم إلا هكذا. كالطب والحساب ولا أحسن الله إليكم. كالطب والحساب ولا يستشرحوه، فكيف بكلام الله سبحانه وتعالى الذي هو عصمتهم وبه نجاتهم وسعادتهم وقيام دينهم ودنياهم؟ ولهذا طبعا هذه نكتب عليها دليل العادة يدل على طلب فهم معاني القرآن. العادة تدل على طلب فهم معاني القرآن. نعم. ولهذا كان النزاع بين الصحابة في تفسير القرآن قليلا جدا، وهو وإن كان في التابعين أكثر منه في الصحابة فهو قليل بالنسبة إلى ما بعدهم. وكلما كان العصر أشرف كان الاجتماع والائتلاف والعلم والبيان فيه أكثر. هنا نكتب عنوان: النزاع بين الصحابة في التفسير قليل. وأيضا نهاية العبارة: وكلما كان العصر أشرف كان الاجتماع والائتلاف والعلم والبيان فيه أكثر. هذه قاعدة علمية يدخل فيها عموم المسائل العلمية والعملية، فلم يكثر الخلاف وتنتشر الأحزاب البدعية إلا بعد عصر الصحابة رضي الله عنهم. احنا مر معنا في المقدمة قاعدة، وهذه الآن القاعدة الثانية. نعم. ومن التابعين من تلقى ما أسمعك. كان الاجتماع والائتلاف والعلم والبيان فيه أكثر. مكتوبة عندك بس تأشر عليها في النص، هو في نص المؤلف. تفضل شيخ. ومن التابعين من تلقى جميع التفسير عن الصحابة، كما قال مجاهد: عرضت المصحف على ابن عباس وأقفه عند كل آية أوقفه عند كل آية منه وأسأله عنها. ولهذا قال الثوري: إذا جاءك التفسير عن مجاهد فحسبك به. ولهذا يعتمد على تفسيره الشافعي والبخاري وغيرهما من أهل العلم، وكذلك الإمام أحمد وغيره ممن صنف في التفسير، يكرر الطرق عن مجاهد أكثر من غيره. والمقصود أن التابعين تلقوا التفسير عن الصحابة كما تلقوا عنهم علم السنة، وإن كانوا قد يتكلمون في بعض ذلك بالاستنباط والاستدلال كما يتكلمون في بعض السنن بالاستنباط والاستدلال. طيب، طبعا العبارة اللي من قوله ومن التابعين من تلقى عن جميع التفسير عن الصحابة إلى قوله عن مجاهد أكثر من غيره، هذه نكتب عليها
التابعون تلقوا التفسير عن الصحابة. اللي بعدها نكتب عليها التابعون يجتهدون في بيان القرآن. واضح؟ طيب، انتهى الفصل هنا. كما قلت سابقا، كلما انتهينا من قراءة فصل معين أو مقطع معين أرى بأن التوقف عليه مناسبا، نشرع في ذكر المسائل المتعلقة بهذا الفصل. قدمنا في المجلس الأول قاعدة ذكرها شيخ الإسلام في المقدمة. من يذكرنا بها؟ القاعدة العلمية الأولى التي مرت معنا في المقدمة. عادي يفتحوا المقدمة، ما في مشكلة. تفضل، ارفع صوتك. جميل. إذن هي القاعدة الأولى مفادها أن العلم المعصوم هو العلم المنقول عن النبي صلى الله عليه وسلم، لأن النبي عليه الصلاة والسلام كما نعلم لا ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. وقلنا بأن ما نقله الصحابة عن النبي عليه الصلاة والسلام هو أيضا من المنقول. إن عندنا التفسير الذي قاله النبي صلى الله عليه وسلم وهذا تفسير نبوي، وعندنا ما نقله الصحابة عن النبي صلى الله عليه وسلم وهذا أيضا تفسير منقول، وعندنا أيضا اجتهادات الصحابة رضي الله عنهم، كان يجتهدوا في معنى لفظة من ألفاظ القرآن فيكون فيها أكثر من رأي لم ينقلوه عن النبي صلى الله عليه وسلم، ولم يحدث به النبي عليه الصلاة والسلام، ولم ينكره النبي عليه الصلاة والسلام، وهذا عندنا من المعقول عند الصحابة. أنا ذكرت هذه القاعدة لماذا؟ لأننا الآن سندخل في مسائل تتعلق بالفصل الثاني أو بالفصل الأول بعد المقدمة. هذا الفصل أنا أستطيع أن ألخص لكم المسائل التي تناولها في 5 مسائل. المسألة الأولى موضوع البيان النبوي للقرآن. هذه أول مسألة تناولها هذا الفصل اللي قرأناه قبل قليل، البيان النبوي للقرآن. المسألة الثانية اهتمام الصحابة بتعلم معاني القرآن، اهتمام الصحابة بتعلم معاني القرآن. المسألة الثالثة قلة النزاع بين الصحابة في التفسير، قلة النزاع بين الصحابة في التفسير. المسألة الرابعة أن من التابعين من تلقى جميع التفسير عن الصحابة، أن من التابعين من تلقى جميع التفسير عن الصحابة. المسألة الخامسة أن التابعين جزاك الله خيرا قد يتكلمون في التفسير بالاستنباط والاستدلال، أن التابعين قد يتكلمون في التفسير بالاستنباط والاستدلال. نبدأ أولاً بالمسألة الأولى وهي موضوع البيان النبوي للقرآن. شيخ الإسلام رحمه الله بين في هذا الفصل أن النبي صلى الله عليه وسلم قد بين للصحابة معاني القرآن كما بين لهم ألفاظه، وأنا قلت لكم أن تكتبوا عليها بيان النبي صلى الله عليه وسلم لأي شيء؟ للمعاني، وهذا مقصود، يعني ليست هكذا سبق لسان، وسأبين لماذا. شيخ الإسلام عندما ذكر هذه العبارة استدل عليها ب4 أدلة. الدليل الأول قوله تعالى: لتبين للناس ما نزل إليهم، من سورة النحل، وهذا شطر من قول الله تعالى: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم. هنا في ملحظ مهم في التفسير، اللفظ في القرآن قد يتكرر ولكن المعنى يختلف.
لاختلاف السياق الذي يرد فيه اللفظ. قال الله جل وعلا في سورة الحجر: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. عامة المفسرين أن الذكر المراد هنا ما هو؟ القرآن، وهذا كلام صحيح. نذهب إلى سورة النحل في قول الله تعالى: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليه. ما هو الذكر الذي أنزل على النبي صلى الله عليه وسلم ليبينه للناس؟ هنا لا نستطيع أن نقول أنه القرآن فقط، يجب أن نضيف له السنة. لماذا نضيف السنة؟ لأن السنة جاءت بيانا للقرآن، وإلا فما الحاجة إلى ذكر نزول القرآن مرة ومرتين دون إضافة الحاجة إلى البيان؟ إذن السياق اللي ورد فيه اللفظ تغير فيه التفسير بحسب المراد من نزول هذه الآية. وهذا يدل أيضا على مسألة أخرى، أنه كما أن القرآن محفوظ فإن السنة محفوظة، لأن الذكر لفظ عام يشمل القرآن ويشمل السنة. وإذا قلنا بأن السنة محفوظة فلا مجال لأحد يأتي إلى صحيح السنة التي ثبتت عن النبي صلى الله عليه وسلم وصححها العلماء أسانيدها ثم يأتي ويقول قد لا يكون هذا الكلام من كلام النبي عليه الصلاة والسلام. لماذا؟ لأن الله قد تعهد بحفظه كما تعهد بحفظ القرآن من مفهوم الآية التي جاءت في سورة النحل. أيضا من الأدلة اللي ذكرها شيخ الإسلام على أن النبي عليه الصلاة والسلام بين القرآن معاني القرآن وبين ألفاظه الآثار الواردة في تعلم الصحابة لمعاني القرآن. عندنا آثار كثيرة تدل على تعلم الصحابة لمعاني القرآن من النبي عليه الصلاة والسلام كما سيأتي. أيضا من الأدلة الآيات الحاثة على عقل القرآن وتدبره. الله في آيات كثيرة يحثنا على أن نتدبر القرآن كما بينا في المجلس الأول، وذكر الآيات هذه مرة أخرى المؤلف في هذا الفصل. هذا الحث على التدبر فيه دلالة على أن النبي عليه الصلاة والسلام بين المعاني وبين الألفاظ، بدليل أن الصحابة كانوا يتدبرون وكانوا يتأملون، وإذا حصل منهم خلل فالنبي عليه الصلاة والسلام كان يصوبه ويقومه، وسيأتي أمثلة على هذا. أيضا من الأدلة على البيان النبوي للقرآن العادة التي جرت بين الناس في من أراد أن يتعلم علما فإنه يستشرح كتابا في هذا العلم. الآن الذي يريد أن يتعلم الطب ولا يتعلم الهندسة ولا يتعلم الرياضيات لا يستطيع أن يتعلمها دون أن يستشرحها، وأنت في القرآن بحاجة إلى أن تتعلم معانيه وتتعلم دلالاته وتتعلم هداياته، وهذا يحتاج منك إلى أن تستشرحه. فالنبي عليه الصلاة والسلام كان يبينها للصحابة ويعلم لهم ويبين لهم مدلوله وألفاظه، وهذا يدل أيضا على أن النبي صلى الله عليه وسلم بين معاني القرآن وألفاظه. إذن عندنا 4 أدلة وردت في كلام شيخ الإسلام تدل على البيان النبوي للقرآن الكريم. طيب هنا في مسألة أخرى، هل فسر النبي صلى الله عليه وسلم القرآن كله أم فسر بعضه؟ هل فسر النبي عليه الصلاة والسلام القرآن كاملا أم فسر بعضه؟ الذي يفهم من كلام شيخ الإسلام في المقدمة أنه فسره كله. المتبادر للذهن من خلال قراءة نص اللي قرأناه قبل قليل أن النبي صلى الله عليه وسلم فسر القرآن كله. وهذا الموضوع ورد في أكثر من موضع من كلام شيخ الإسلام في المقدمة وفي غيرها. ومن الأمثلة على ذلك
ما جاء في كتاب دقائق التفسير. إذن في علماء أيضا آخرين ذكروا لنا مواطن ورد فيها أن النبي عليه الصلاة والسلام فسر القرآن كله. مثلا ما جاء في كتاب دقائق التفسير يقول: ثم إن الصحابة تلقوا عن النبي صلى الله عليه وسلم أنهم كانوا يتعلمون منه التفسير مع التلاوة، ولم يذكر أحد منهم قط أنه امتنع عن تفسير آية. هذا نص آخر الآن من دقائق التفسير ورد فيه أن الصحابة كانوا يتعلمون التفسير مع الآية مع النبي صلى الله عليه وسلم. أيضا أبو عبد الرحمن السلمي يقول: حدثنا الذين كانوا يقرئوننا عثمان بن عفان وعبد الله بن مسعود وغيرهما أنهم كانوا إذا تعلموا من النبي صلى الله عليه وسلم 10 آيات لم يجاوزوها حتى يتعلموا ما فيها من العلم والعمل. طيب كيف سيتعلمون ما فيها من العلم والعمل إذا كان النبي عليه الصلاة والسلام لم يبينها لهم؟ إذن هذا أيضا دليل على أن النبي صلى الله عليه وسلم فسر القرآن كله. أيضا من النقولات اللي جاءت عن شيخ الإسلام ما جاء في كتاب بغية المرتاد، عندما رد شيخ الإسلام على الغزالي في كتاب جواهر القرآن، وهذا الكتاب كما تعلمون هو يعد من أوائل الكتب التي كتبت في التفسير العلمي، وكان الغزالي معتنٍ فيه بذكر التفسير بالباطن اللي يسميها البعض التفسير الإشاري، ويأتي له حديث فيما بعد. يقول شيخ الإسلام: إن كنت لا تقوى على احتمال ما يقرع سمعك من هذا النمط ما لم تسند التفسير للصحابة فإن التقليد غالب عليك، وأما التفسير الثابت عن الصحابة والتابعين فذلك إنما قبلوه لأنهم قد علموا أن الصحابة بلغوا عن النبي لفظ القرآن ومعانيه جميعا كما ثبت ذلك عنه. إذن هذا نص آخر يثبت أن الصحابة رضي الله عنهم نقلوا لنا ما تعلموه من النبي عليه الصلاة والسلام في تفسير القرآن. أيضا من النصوص اللي ذكرها شيخ الإسلام في الفتاوى، وكان يقول أن العادة المضطردة التي جبل الله عليها بني آدم توجب اعتناءهم بالقرآن المنزل عليهم لفظا ومعنى. إذن يقرر شيخ الإسلام في الفتاوى أيضا أن الصحابة رضي الله عنهم أخذوا القرآن عن النبي صلى الله عليه وسلم كله. في مختصر الصواعق المرسلة أيضا يقول: فهذه الأحاديث تقرر نصوص القرآن وتكشف معانيها كشفا مفصلا، وتقرب المراد وتدفع عنه الاحتمالات وتفسر المجمل منه وتبينه وتوضحه لتقوم حجة الله به، ويعلم أن الرسول بين ما أنزل إليه من ربه وأنه بلغ ألفاظه ومعانيه بلاغا مبينا حصل به العلم اليقيني بلاغا أقام الحجة وقطع المعذرة وأوجب العلم وبينه أحسن البيان وأوضحه. إذن هذه النصوص كلها تشير إلى أن النبي عليه الصلاة والسلام فسر القرآن كله. من خلال ما سبق ومن خلال التعليق اللي ذكرت لكم ابتداء، هل النبي عليه الصلاة والسلام فسر القرآن كله أو بعضه؟ يمكن أن نقول أن البيان النبوي للقرآن ينقسم إلى قسمين. البيان النبوي للقرآن ينقسم إلى قسمين. الأول ما جاء من تفسير نبوي صريح لآية من الآيات، هذا القسم الأول، يعني النبي عليه الصلاة والسلام فسر الآية تفسيرا صريحا، والمنقول عنه صلى الله عليه وسلم من هذا النوع قليل جدا. إذن هذه مسألة متعلقة بالقسم الأول، ما فسره النبي عليه الصلاة والسلام صريحا قليل جدا بالمقارنة مع عدد الآيات الأخرى.
السيوطي رحمه الله في الإتقان ذكر ما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم من التفاسير المصرح بها، ولذلك ممكن طالب العلم يعود إلى ما ذكره السيوطي في الإتقان ويقف على الآيات التي فسرها النبي عليه الصلاة والسلام تفسيرا نبويا صحيحا. أيضا إبراهيم أبو عمه في كتابه الصحيح المسند من التفسير النبوي للقرآن الكريم ذكر جملة من التفسيرات النبوية المباشرة. إذن فيه من العلماء من قام بجمع التفسير المباشر عن النبي صلى الله عليه وسلم اللي احنا سميناها الآن التفسير النبوي الإيش؟ الصريح. التفسير النبوي الصريح. من الأمثلة على ذلك تفسير قوله تعالى غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بين النبي عليه الصلاة والسلام أن المغضوب عليهم اليهود والضالين النصارى. هذا قول من؟ قوله عليه الصلاة والسلام. إذن هذا تفسير نبوي صريح، تفسير نبوي صريح. طيب، القسم الثاني من أنواع التفسير أو من أقسام التفسير النبوي عموم سنة الرسول صلى الله عليه وسلم القولية والفعلية والتقريرية. عموم سنة الرسول صلى الله عليه وسلم القولية والفعلية والتقريرية. فإن السنة شارحة للقرآن مبينة له، ولا يخفى أن البيان قد يكون لحكم شرعي وقد يكون لخبر غيبي وقد يكون لغير ذلك. إذن الآن تتضح عندنا مسألة هل فسر النبي عليه الصلاة والسلام القرآن كله أم لم يفسره؟ الحقيقة أننا إذا حملنا هذا الجواب على أنه فسره تفسيرا صريحا فهذا غير صحيح. النبي عليه الصلاة والسلام لم يفسر القرآن كله تفسيرا صريحا، ولكن كانت هناك سنة قولية وسنة فعلية وسنة تقريرية. فالنبي عليه الصلاة والسلام كان إذا فعل منها شيئا متعلقا بآية من آيات القرآن يعد هذا من تفسير النبوي. إذن عندما نقول أنه تفسير نبوي للقرآن كله، إذن هو تفسير صريح، تفسير بسنة قولية، تفسير بسنة فعلية، تفسير بسنة تقريرية. بس ما يجي أحد يعترض ويقول ليش قلنا بأنه فسر القرآن كله، وإحنا عندما نقول أن النبي صلى الله عليه وسلم بين أحكام الشريعة من خلال سنته الفعلية والقولية والتقريرية، فإحنا أحكام الشريعة عندنا أصلا كلها مأخوذة من وين؟ من القرآن ومن السنة. إذن هو بين لنا ما جاء في القرآن، ولهذا نجد أحكاما سكت عنها النبي عليه الصلاة والسلام، وأحكاما بينها النبي عليه الصلاة والسلام، وأحكاما فعلها النبي عليه الصلاة والسلام. هذا لا يعني أن هذا ليس تشريعا، بل هو تشريع ولكن بكيفيات مختلفة. قال شيخ الإسلام وقد قال تعالى فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول، وأول النزاع في معاني القرآن، فإن لم يكن الرسول صلى الله عليه وسلم عالما بمعانيه امتنع الرجوع إليه. كيف نقول بأن النبي صلى الله عليه وسلم ما بين معاني القرآن ونحن عندما نختلف نرجع لمن؟ للنبي عليه الصلاة والسلام. إذن لا شك أنه بينه، ولكن بينه بكيفيات مختلفة. الصحابة والتابعون رضي الله عنهم وسائر هذه الأمة متفقون على أن تفسير القرآن وتبيينه والدلالة عليه والتعبير عن مجمله، وأنه تفسير مجمل للقرآن من الأمر والخبر، هذا كله لم يقع فيه خلاف بين السلف رحمهم الله، كما ذكر ذلك شيخ الإسلام. ولهذا نص شيخ الإسلام وقال اتفق الصحابة والتابعون لهم بإحسان وسائر أئمة الدين أن السنة تفسر القرآن وتبينه وتدل عليه وتعبر عن مجمله، وأنها تفسر مجمل القرآن من الأمر والخبر.
إذن هذا إضافة إلى ما سبق أن السنة هي تعتبر تفسير للقرآن بأنواعها، سواء كانت قولية أو فعلية أو تقريرية. طيب، هل فسر النبي صلى الله عليه وسلم كل لفظة في القرآن؟ هذه المسألة اللي كتبنا عليها تعليق في البداية، بين معاني القرآن. الجواب: لا، لم يفسر كل لفظة، لأن في القرآن ما هو بين المعنى فلا يحتاج إلى بيان، وفيه ما هو بلغة القول فلم يحتاج معرفته إلى أن يبينها النبي صلى الله عليه وسلم أو أن يسأل النبي عليه الصلاة والسلام. لكن إذا استشكلوا شيئا من القرآن سألوا النبي عليه الصلاة والسلام، وهذا ظاهر من سؤالات الصحابة عن معاني بعض الآيات. ولهذا في رسالة علمية في جامعة الملك خالد كانت عن سؤالات الصحابة، وأيضا في رسالة علمية أخرى عن سؤالات التابعين للصحابة. هذا يعني أننا عندما نقول أن النبي عليه الصلاة والسلام فسر القرآن كله، لا يعني هذا أن كل لفظة في القرآن تكلم عنها النبي عليه الصلاة والسلام. لماذا؟ إن في ألفاظ واضحة وألفاظ يعرفها الصحابة بلغة العرب، ولكن ما يستشكل عليهم يسألون عنه. مثال ذلك حديث ابن مسعود رضي الله عنه قال: لما نزل قول الله تعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم، في سورة الأنعام، قلنا يا رسول الله وأينا لم يظلم نفسه؟ فقال صلى الله عليه وسلم: ليس كما تقولون، لم يلبسوا إيمانهم بظلم بشرك، أي ألم تسمعوا قول لقمان لابنه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. الآن الصحابة رضي الله عنهم وقع عندهم إشكال. ما هو الإشكال اللي وقع؟ قرأوا قول الله تعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون، فشق الأمر على الصحابة، وكانوا يقولون: أينا لم يظلم نفسه؟ كل واحد فينا يقع في ظلم نفسه. فهم فهموا أنه أي ظلم للنفس، احنا نعرف أن العلماء ذكروا أن الظلم 3 أنواع، منها ظلم العبد لنفسه، ومنها ظلم العبد لربه، ومنها ظلم العبد للآخرين، كلها محرمة. قد يحرص الإنسان كثيرا أن لا يقع في ظلم ربه، ويحرص كثيرا أن لا يقع في ظلم الآخرين، لكنه تغلبه نفسه فيقع في ظلمها. فالصحابة استنكروا، قالوا: فأينا لم يظلم نفسه؟ فقال عليه الصلاة والسلام: ألم تسمعوا قول لقمان لابنه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ففهم الآن عند الصحابة أن المقصود بالظلم هنا الذين لم يلبسوا إيمانهم بشرك، أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. إذن النبي عليه الصلاة والسلام بين ما أشكل وسكت عما كان ظاهرا من ألفاظ القرآن ولم يتكلم عنه صلى الله عليه وسلم. أيضا من الألفاظ التي تدل على عناية الصحابة بمعرفة معاني ألفاظ القرآن المثال اللي ذكرناه في المجلس الأول، ما يتعلق بمعنى القرء: والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء. ورد في معنى القرء كما قلنا كم قول؟ قولان. الأول أنها بمعنى الحيض، وهو قول عمر بن الخطاب وأبي بن كعب وعبد الله بن مسعود وعلي بن أبي طالب وأبو موسى الأشعري وابن عباس. وقول آخر أن القرء بمعنى الطهر، وهذا مروي عن زيد بن ثابت وعائشة ومعاوية بن أبي سفيان وعبد الله بن عمر، كلهم صحابة أجلاء. هل الصحابة رضي الله عنهم عندما فسروا
القرء بمعنى الحيض والطهر واختلفوا هل كان لديهم علم من النبي صلى الله عليه وسلم؟ الجواب لا، ولو كان لديهم علم لما اختلفوا. طيب من أين أتوا بهذه المعاني؟ من كلام العرب أو من لغة العرب. إذن يتقرر عندنا مسألة مهمة: علم أصول التفسير يستقى في أغلبه من طريقين. علم أصول التفسير في أغلبه يستقى من طريقين: علم الأصول ولغة العرب. ولذلك دائما ما تجد ما يتعلق بأصول التفسير من قواعد، من طرق، من دلالات، موجودة لها أصل في كتب الأصول أو في كتب لغة العرب أو في كتب اللغة. وهذا مسألة نتنبه لها أثناء القراءة في كتب التفسير، لأن البعض قد يقرأ كتاب في التفسير ولا يجد أصول تفسير. هي حقيقة كتقعيد لا توجد في كتب التفسير، وإنما توجد في كتب الأصول وكتب اللغة أكثر. أصول الفقه، كتب الأصول بشكل عام. مسألة أخرى: شيخ الإسلام رحمه الله في هذا الفصل يريد أن يحتج على المبتدعة في أن القرآن قد علم تفسيره من جهة الصحابة والتابعين أيضا. القرآن تفسيره علم من التفسير النبوي وعلم أيضا من جهة الصحابة والتابعين. طيب، إذا قلنا بهذا القول أن التفسير القرآن معلوم من جهة النبي صلى الله عليه وسلم ومن جهة الصحابة والتابعين، ماذا سيحصل؟ سيحصل الآتي: أنه لا يوجد في القرآن ما لا يعلم معناه، فلا يقع متشابه كلي في هذا القسم الذي يتعلق بالمعنى، إذ كله معلوم مفسر. هل يكفي أن نقول للناس نريد فقط أن نفسر القرآن من فعل النبي عليه الصلاة والسلام وتقريراته وأقواله الصريحة، ولا نحتاج إلى قول الصحابي ولا إلى قول التابعي؟ الجواب لا، لا يكفي ذلك، لأننا إذا قلنا بذلك سوف نقف على معاني ليس لها معنى عند السلف، وهذا غير صحيح. فعندنا ألفاظ كثيرة بينها الصحابة ولم ينكر عليهم النبي عليه الصلاة والسلام، وبينها التابعون ولم ينكر عليهم الصحابة. إذن نحن إذا أردنا أن نقدم للناس تفسيرا لألفاظ القرآن ومعانيه، فلا بد أن نجمع إلى التفسير النبوي قول الصحابي وقول التابعي، كذا يصبح عندنا تفسير متكامل لألفاظ القرآن الكريم. ولذلك قل ولا يوجد شخص يتكلم في تفسير القرآن ولا نجد لهذا التفسير أصلاً عند النبي عليه الصلاة والسلام أو الصحابة أو التابعين، إلا ما كان استنباطاً، والاستنباط غير التفسير، وأنا بينت هذا في المجلس الأول. أيضاً من النتائج المهمة التي سنخرج إليها أنه لا يوجد في القرآن ما خفي علمه على الصحابة وظهر لمن بعدهم بلا علم ولا دليل ولا حجة يقوم عليها ذلك التفسير. وهذا ما فعلوه المبتدعة من الرافضة والقرامطة وغيرهم من الغلاة، الذين ادعوا وزعموا أن في القرآن أو أن للقرآن تفسيرا ما فسره الصحابة ولا فسره التابعون. فنحن عندما نثبت تفسير الصحابي والتابعي ونجمعه إلى تفسير النبي عليه الصلاة والسلام، فإننا نرد عليهم زعمهم هذا الذي زعموه في حق التفسير للقرآن الكريم. أيضا من النتائج التي نخلص إليها أنه لا يوجد في تفسير القرآن ما أخفاه النبي صلى الله عليه وسلم عن الصحابة، ولا ما أخفاه على بعضهم وعلمه غيرهم عن قصد، ولا ما علمه بعض الصحابة واستأثروا بعلمه فلم يعلموا، ولا ما خصوا به أو ما خص به بعض التابعين عن قصد حتى يصل إلى بعض الناس دون غيرهم، فكل هذا مما يخالف ما هو معلوم من نقل الآثار بالضرورة. إذن ما في عندنا علم كان خاص لصحابي في القرآن ولم يكن معلوما بعد ذلك عند صحابي آخر. طيب يجي واحد يعترض علينا ويقول: الآن أبو هريرة
رضي الله عنه وأرضاه كان يقول في آخر حياته عندما حضرته الوفاة، كان يقول: تكلمت أو قال تحدثت وعيت من رسول الله صلى الله عليه وسلم وعاءين اثنين، أما الأول حدثتكم به، وأما الآخر فلو حدثتكم به لقطع هذا الحلقوم. هل معنى هذا أن أبا هريرة كتم العلم؟ وأبو هريرة هو الذي يروي حديث مسلم: من تعلم علما فكتم علمه ألجمه الله بلجام من النار. هل أبو هريرة كتم العلم؟ الجواب لا، ولكن أبا هريرة تحدث بهذا الذي كان يخشى منه لجلاسه، ولم يتحدث به لعامة الناس أخذا بخاطب الناس بما يعقلون. أتريدون أن يكذب الله ورسوله؟ إذن الصحابة ما كتموا شيئا. فهل يعقل أن الصحابة لم يعلموا من النبي عليه الصلاة والسلام ما أراد أن يعلموه من تفسير القرآن، أو أن بعض الصحابة علمه وكتمه، أو أن بعض الصحابة لما علمه حدث به خاصة أصحابه وترك الباقين، وهؤلاء لم يحدثوا أحدا؟ هذا كله لا يستقيم. وبمجرد أن نشك أن هناك علما قد أخفاه النبي عليه الصلاة والسلام أو أخفاه الصحابة، فنحن نفتح الباب على مصراعيه أمام أصحاب البدع. ولهذا القرآن عندنا لم يبقى فيه شيء لم يبين ولم يفسر، علمه من علمه وجهله من جهله. مسألة أخرى: هل يوجد في تفسير الصحابة والتابعين رأي مذموم؟ هل يوجد في تفسير الصحابة والتابعين رأي مذموم؟ لا يوجد في تفسير الصحابي ولا في تفسير التابعي رأي مذموم. وإحنا قلنا في المجلس الأول أن الرأي المذموم أو الرأي الفاسد هو الذي يكون عن جهل وهوى، هذا لا يوجد تفسير الصحابي ولا التابعي. طيب أين وجدنا هذا الجهل وهذا الهوى؟ في تفاسير من؟ المتأخرين، في تفاسير المتأخرين، لأن الصحابة رضي الله عنهم والتابعين رضي الله عنهم كانوا يجتهدون على علم. طيب هل كل اجتهاد يجتهدونه لا بد أن يكون صحيحا؟ لا، ليس بالضرورة، لكنه قطعا لن يكون عن جهل ولا عن هوى. هذا الفرق ترى في اجتهادات السلف واجتهادات المتأخرين. أما المتأخرين فتعتري اجتهاداتهم أمور كثيرة متعلقة بالأهواء وأمور كثيرة متعلقة بالجهل. إذن في قاعدة الآن نستطيع أن نخرص إليها من خلال الحديث عن تفسير النبوي وتفسير الصحابي وتفسير التابعي، أن الاختلافات التي تقع بين الصحابة والتابعين في التفسير اختلاف تنوع وليس تضاد، وهذا سيأتي له فصل مستقل يتحدث عنه شيخ الإسلام، لكن هذه نتيجة نخلص فيها من خلال ما سبق. هذا ما يتعلق بالمسألة الأولى في هذا الفصل، وهي البيان النبوي للقرآن. إذن البيان النبوي للقرآن منه ما كان صريحا، ومنه ما كان بالأقوال والتقريرات والأفعال، ومنه ما كان بأقوال الصحابة، ومنه ما كان بأقوال التابعين. بمجموع هذه الأقوال وهذه التقريرات نقول بأن النبي عليه الصلاة والسلام فسر القرآن كله، ولا يلزم من ذلك أنه فسر كل لفظة فيه، فإن من ألفاظ القرآن ما كان معلوما عند العرب، ومنه ما كان ظاهر المعنى ما يحتاج إلى بيان، ومنه ما كان يستشكل عند الصحابة فيسألون عنه فيبينه النبي عليه الصلاة والسلام. المسألة الثانية: اهتمام الصحابة بتعلم معاني القرآن. شيخ الإسلام رحمه الله في هذه المسألة ذكر لنا دليل من النقل ودليل من العقل. إذن في مسألة اهتمام الصحابة بتعلم معاني القرآن أورد شيخ الإسلام دليل نقلي ودليل عقلي. أما الدليل النقلي فذكر لنا ما رواه أبو عبد الرحمن السلمي قال: حدثنا الذين كانوا يقرؤوننا عثمان بن عفان وعبد الله بن مسعود
وغيرهما أنهم كانوا إذا تعلموا من النبي صلى الله عليه وسلم 10 آيات لم يجاوزوها حتى يتعلموا ما فيها من العلم والعمل. كذلك أورد أثراً عن ابن عمر في تعلمه سورة البقرة وأنه تعلمها في 8 سنين. الآن هذا النقل اللي ذكره شيخ الإسلام رحمه الله في المقدمة يعطينا دلالة واضحة على أن الصحابة رضي الله عنهم كانوا يعتنون بتعلم معاني القرآن. أنا سأضيف إلى هذا النقل أيضا نقلا آخر، وورد عن ابن عمر وهو قوله: لقد عشنا برهة من دهرنا وإن أحدنا ليؤتى الإيمان قبل القرآن وتنزل السورة على محمد صلى الله عليه وسلم فنتعلم حلالها وحرامها وما ينبغي أن يوقف عنده منها كما تتعلمون أنتم القرآن اليوم. ولقد رأينا اليوم رجالا يؤتى أحدهم القرآن قبل الإيمان فيقرأ ما بين فاتحته إلى خاتمته ما يدري ما آمره ولا زاجره ولا ما ينبغي أن يوقف عنده منه. وهذا الحديث أخرجه مسلم. هذه الرواية اللي ذكرها ابن عمر غير رواية 8 سنين، رواية لها دلالة هامة، وهي أصل ينبغي أن يبنيه طالب العلم في طلب العلم وفي سائر أحوال العبادة. العلم الذي تتعلمه والعبادة التي تتعبد الله تعالى بها يجب أن تكون عبادة تورثك الخشية، وإذا لم تورثك هذه العبادة الخشية فليست إلا حركات ليس لها روح. السلف رحمهم الله كان شأنهم في هذا الأمر مختلف عنا نحن، ولذلك عندما نقرأ كيف كان أهل العلم يجدون أثر العلم الذي يتعلمونه على قلوبهم وعلى جوارحهم نجد أشياء غريبة. بينما نحن تجد أحدنا قد يحفظ القرآن وقد يختمه مرات لكنه ما يشعر برقة في قلبه ولا يشعر بأن نفسه تقعقع وهو يقرأ آيات الوعد والوعيد، أو يقرأ الآيات التي تذكر أخبار حل بهم عقوبة من الله جل وعلا، أو يقرأ سير ذكرها القرآن وأخبار تحدثك عما ينبغي أن يكون عليه أهل الطاعة وكيف كان عليه أهل المعصية. لمن يقرأ الإنسان مثل هذا ويشعر بأنه ما يستشعر كل هذه المعاني يجب أن يراجع نفسه. ابن عمر رضي الله عنه اللي يقول هذا الكلام كان يقرأ بداية سورة المطففين فقرأ قول الله تعالى: ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. ثم شهق ثم قال: قسم حق ورب الكعبة، وخر مغشيا عليه. هؤلاء قوم يقرؤون القرآن يجدون أثره. عبد الله بن الشخير يصف لنا حال النبي عليه الصلاة والسلام في العبادة فيقول: لقد رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يصلي وفي صدره أزيز كأزيز الرحى من شدة البكاء. هذا وجده عبد الله بن الشخير والنبي عليه الصلاة والسلام كما يظهر من الحديث يصلي صلاة سرية. طيب كيف كان حاله في الصلاة الجهرية؟ عطاء بن أبي رباح وعبد الله بن عمر وعبيد بن عمير ذهبوا إلى عائشة رضي الله عنها بعد أن مات النبي عليه الصلاة والسلام فقالوا: يا عائشة حدثينا بأعجب ما رأيته من النبي عليه الصلاة والسلام. فقالت: والله إن أمره كله لعجب. كان ليلة من الليالي بائتا معي في حجرتي حتى لامس جسدي جسده، ثم قال لي: يا عائشة ذريني أتعبد لربي. فقلت: يا رسول الله والله إني لأحب قربك
وأحب ما يسرك. قالت فرأيته قام فتوضأ ثم قام يصلي، ثم بكى عليه الصلاة والسلام حتى بللت دموعه لحيته، ثم جلس عليه الصلاة والسلام وحمد الله وأثنى عليه، ثم بكى حتى بللت دموعه ثوبه، ثم اتكأ فحمد الله أخرى وأثنى عليه، ثم بكى حتى بلغت دموعه الثرى. فدخل عليه بلال يؤذنه بصلاة الفجر فرآه يبكي، قال يا رسول الله تبكي وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ فقال عليه الصلاة والسلام يا بلال لقد أنزلت علي الليلة آيات ويل لمن يقرأها ولم يتفكر فيها. ثم تلا قول الله تعالى إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار، إلى آخر الآيات من سورة آل عمران. ولطالما قرأناها ولطالما سمعناها خلف الأئمة في المساجد، هل أصابنا الذي أصاب النبي عليه الصلاة والسلام؟ إذن هذا معنى قول ابن عمر كان أحدنا يؤتى الإيمان قبل أن يؤتى القرآن. إذن القرآن الذي تنتفع به حقا، وإن كنا ننتفع حتى بقراءة الحروف، لكن هو القراءة التي تورث الخشية، العلم الذي يورث الخشية، العبادة التي تورث الخشية. سليمان بن عبد الملك لما حج رجع إلى المدينة وأقام فيها أياما، ثم سأل أهل المدينة هل بقي أحد في المدينة ممن أدرك أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام؟ فقالوا نعم، رجل يقال له أبو حازم. قال أتوني به، فجاء أبو حازم فقال سليمان يا أبا حازم لماذا يكره الناس ذكر الموت؟ فقال يا أمير المؤمنين لأنهم عمروا الدنيا وخربوا الآخرة، وما من أحد يحب أن ينتقل من العمار إلى الخراب. فقال صدقت. يا أبا حازم كيف القدوم على الله يوم القيامة؟ فقال أما العبد المؤمن فيقدم على ربه كقدوم الغائب إلى أهله، وأما العاصي فيقدم على ربه كقدوم الآبق إلى مولاه. فقال فما لنا عند الله يا أبا حازم؟ قال أعرض نفسك على كتاب الله. قال وأي آية من كتاب الله؟ قال قول الله إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. قال يا أبا حازم فأين رحمة الله؟ قال رحمة الله قريب من المحسنين. قال أوصني يا أبا حازم وأوجز. فقال يا أمير المؤمنين عظم ربك واحذره أن يراك حيث نهاك أو يفقدك حيث أمرك. هذه هي الخشية، أن تعظم الله فلا يراك حيث نهاك ولا يفقدك حيث أمرك. العلم يجب أن يورث عندك كل هذه المعاني المرتبطة بالخشية حتى نقول بأننا فعلا نأخذ الإيمان قبل أن نأخذ القرآن. أيضا مما يدل على أن الصحابة رضي الله عنهم كانوا يعتنون بتعلم معاني القرآن ما ورد عنهم من أسئلة تفسيرية يستوضحون فيها ما أشكل عليه. فمن ذلك ما ورد عن مسروق رضي الله عنه أنه قال إنا سألنا عبد الله، يعني عبد الله بن عمر، عن هذه الآية ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. فقال أما إنا قد سألنا عن ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أرواحهم في جوف طير خضر لها قناديل معلقة بالعرش تسرح من الجنة حيث شاءت ثم تأوي إلى تلك القناديل. وهذا الحديث أخرجه ابن سعد في الطبقات والطبري، وله أصل في صحيح البخاري ومسلم. كذلك ما ورد عن الأعمش رضي الله عنه ورحمه عن أبي وائل عن ابن مسعود قال
كان الرجل منا إذا تعلم 10 آيات لم يجاوزهن حتى يعرف معانيهن والعمل بهن. وورد عن أبي الطفيل قال: شهدت عليا يخطب وهو يقول: سلوني فوالله لا تسألوني عن شيء إلا أخبرتكم، وسلوني عن كتاب الله فوالله ما من آية إلا وأنا أعلم أبي ليل نزلت أم بنهار أم في سهل أم في جبل. إذن الصحابة والتابعين كانوا يسألون حتى يصلوا إلى فهم معاني القرآن الكريم. أما الأدلة العقلية فقد جرت العادة على حرص تعلم أي كتاب في العلم أن يستشرح الإنسان هذا الكتاب كما قلنا. ولهذا شيخ الإسلام قال أن العادة المضطردة التي جبل الله عليها بني آدم توجب اعتناءهم بالقرآن المنزل عليهم لفظا ومعنى، بل أن يكون اعتناؤهم بالمعنى أوكد. ولو لم يكن عندنا هذا الاستنباط من شيخ الإسلام أو غيره إلى أن عادة تعلم العلم والاستشكال هو الاستيضاح، لكان ما ذقلناه من استشكالات الصحابة رضي الله عنهم والآثار الثابتة عنهم كافيا في إثبات عناية الصحابة والتابعين رضي الله عنهم بتعلم معاني القرآن. المسألة الثالثة في هذا الفصل قلة النزاع بين الصحابة في التفسير. قلة النزاع بين الصحابة في التفسير. المراد بالنزاع كما ذكر شيخ الإسلام هو ذكر النزاع مطلق الاختلاف. المراد بالنزاع مطلق الاختلاف وليس النزاع المذموم. وقد وقع هذا بين الصحابة رضي الله عنهم في الآيات كما بينا سابقا، لكنه في أغلبه كما قلنا اختلاف تنوع، وهذا سيتحدث عنه بالتفصيل شيخ الإسلام فيما سيأتينا فيما بعد. لكن من الملاحظ أن شيخ الإسلام جعل هذا الكلام وهو قلة النزاع نتيجة لما سبق أن طرحه في مسألة البيان النبوي للقرآن، فقد صدر هذه المسألة بقوله: ولهذا كان النزاع بين الصحابة في تفسير القرآن قليلا جدا. ليش جاب العبارة هذه شيخ الإسلام وهو يتكلم عن التفسير النبوي؟ حتى يثبت لنا أن التفسير النبوي للقرآن هو من أسباب قلة النزاع بين الصحابة في تفسير القرآن. وهذه مسألة رأى شيخ الإسلام إرادها هنا مهم، ثم سيتحدث عنها بعد ذلك بالتفصيل عندما يتكلم عن الاختلاف في التفسير ما بين التنوع والتضاد. من الأمثلة التي ورد فيها اختلاف في التفسير في قوله تعالى: ويمنعون الماعون. قال علي وابن عمر: الزكاة. وقال ابن مسعود وابن عباس: عارية المتاع من الدلو والقدر ونحو ذلك. إذن هذا خلاف الآن بين الصحابة في المراد بالماعون. ذكر بعضهم أنها الزكاة، وذكر بعضهم أنها الماعون العارية من المتاع. المسألة الرابعة في هذا الفصل أن من التابعين من تلقى جميع التفسير من الصحابة، وهذه مسألة ظاهرة وذكرها شيخ الإسلام، لأن علم التفسير كان علما قائما بذاته منذ عهد الصحابة، وكان هذا العلم مما تلقاه التابعون عن الصحابة كما تلقوا عنهم علم القراءة والحديث والفقه والسلوك. ومن أبرزهم على الإطلاق مجاهد ابن جبر، وذكر عن شيخ الإسلام أنه تلقى عن ابن عباس. كذلك تلقى عنه عكرمة مولاه. وأبو الجوزاء أوس بن عبد الله الربعي قال: جاورت ابن عباس 12 سنة في داره وما من القرآن آية إلا وقد سألته عنها. إذن كان يعتني التابعون أيضا بتلقي جميع التفسير عن الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم. المسألة الأخيرة في هذا الفصل أن التابعين قد يتكلمون في التفسير بالاستنباط والاستدلال، وهذا
ظاهر، لأننا نجد للتابعين أقوالا تخالف قول الصحابة ولا تعارضه أو تناقضه. هذه مسألة مهمة. التابعين رضي الله عنهم عندما يخالفون الصحابة في قول من الأقوال فإنهم لا يناقضونهم ولا يعارضونهم، وإنما يذكرون معان أخرى يحتملها النص. وهذا الفرق بين اختلاف المتقدمين أو السلف واختلاف المتأخرين. بل كان بعضهم مفسرا والصحابة لا زالوا موجودين، كان يفسر القرآن والصحابة موجودين كأبي العالية وسعيد بن جبير وغيرهم، ومع ذلك ما كان الصحابة ينكرون عليهم. لماذا؟ لأنهم كانوا يضيفون اختلاف تنوع ولا يذكرون تعارضا ولا تضادا، وهذا سيأتينا عنه كلام إن شاء الله بالتفصيل عندما نصل إلى الفصل الذي تكلم فيه شيخ الإسلام عن أحسن طرق التفسير. بهذا نكون انتهينا من المسائل المتعلقة بهذا الفصل من رسالة شيخ الإسلام في مقدمة أصول التفسير. أنا سأتوقف على هذا، وإن كان جاني بعض الزملاء يقول بأني أنا ما جعلت هناك مجالا للأسئلة، فأنا سأعطيكم الآن 5 دقائق للأسئلة. اللي عنده سؤال يبغى يسأل يتفضل. تفضل يا شيخ. نعم. هذا الحديث اللي أنت تذكره اللي هو أمر النبي عليه الصلاة والسلام للصحابة، قال لا يصلين أحدكم العصر إلا في بني قريظة، فهم على فهمين. فهم الأول أن النبي عليه الصلاة والسلام أراد ألا يصلى العصر إلا في بني قريظة، والفهم الآخر أن النبي عليه الصلاة والسلام أراد أن يذكر الصحابة بالحرص على الصلاة حتى وهم ذاهبون إلى بني قريظة. كلا الفهمين لا تعارض بينهما، ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام لا أنكر على الأول ولا أنكر على الثاني، وهذا عندنا كثير في السنة. ولهذا نحن نقول هذا من قبيل اختلاف التنوع وليس التضاد. ولو كان هناك أمر يستنكر لأنكره النبي عليه الصلاة والسلام على الصحابة وقد كان في عهده، ومع ذلك ما أمر الذين صلوا في أول الوقت بأن يعيدوا الصلاة وأنهم خالفوا رأيه، ولا أمر من صلى في آخر الوقت بأنهم خالفوا أمره، لأن الصلاة قد وقعت في وقتها لكنها كانت ما بين متقدم ومتأخر. وأنتم تعرفون أن الصلاة لها وقت فضيلة في أولها، ولها وقت جواز، ولها وقت أخير اسمه إيش؟ اضطرار. هذه أوقات معروفة للصلوات، الأصل أن الصلاة تقع فيها، وهذا ما وقع من الصحابة رضي الله عنهم، فهذا ما في إشكال. اختلاف تنوع حصل من الصحابة اجتهاد والنبي صلى الله عليه وسلم موجود فأقره، هذا من التقريرات سبحان الله. نعم. لا، اللغة العربية هنا في نظر. نقول يفسر القرآن بالتفسير النبوي الصريح وبفعل النبي صلى الله عليه وسلم وقوله وتقريراته وبأقوال الصحابة وبأقوال التابعين. لما نجي ندخل الآن إلى اللغة سندخل للاجتهاد، هذه مسألة أخرى، وهذا سيأتينا إن شاء الله عندما نتحدث عن طرق التفسير. بس الآن احنا يهمنا فقط أن نقرر أن النبي صلى الله عليه وسلم فسر القرآن كله بمعانيه. طيب هل فسر كل لفظ؟ ما فسر كل لفظ. طيب ليش ما فسر كل لفظ؟ لأنه لا يريد أن يفسر؟ لا، لكن لأن هذه الألفاظ بعضها معلوم ما يحتاج تفسير، وبعضها استشكل عنه الصحابة فبينه، وبعضها بينه النبي صلى الله عليه وسلم مباشرة. إذن هو أتى على القرآن كله. هذه المسألة نبغى نقررها فقط هنا. ما أسمعك. أكيد يفسر بالقرآن وسيأتينا إن شاء الله. أنا ما ودي بس أدخل في تفاصيل ستأتي في الشرح. نعم. إيه، النزاع قلنا ليس معناه النزاع المذموم، النزاع معناه الاختلاف. نعم. إيه، لا مو تضاد، تنوع. إيش معنى الاختلاف؟ الاختلاف اللي وقع بين الصحابة إن هذا أتى بمعنى وهذا أتى بمعنى لا يعارضه ولا يصادمه، ولذلك هو تنوع. لكن إذا قلنا تضاد لا، هذه مشكلة ثانية.
وسيأتينا هذا في الفصل القادم إن شاء الله. نعم تفضل. ما أسمعك. الحروف المقطعة فيها أقوال كثيرة وصلت إلى 11 قول، وأظهر الأقوال عند العلماء أنها مما استأثر الله بعلمه، لكن ليس معنى أن الله استأثر بعلمه أنها ليست مفهومة، نحن نفهمها. الأحرف ألف ولام وميم كلنا نعرف إيش معناها، هذا موجود في القرآن، لكن نقول بأن الله أراد بها هذا المعنى، هذا يحتاج إلى دليل. هذا هو الفرق ترى، وإلا إذا ما قلنا هذا الكلام أصبحنا نقول بأن الله يخاطب عباده بما لا يفهمون معناه، وهذا ينتفي في القرآن. الله لم يخاطب عباده بما لا يدركونه، هذا متفق عليه، لكن المدلول منا ناس من أدركه، والله قد استأثر بأشياء. يعني مثلا خلينا نكون نأخذ الشيء واضح أكثر. في عندنا آيات في القرآن لا نستطيع أن نجزم بأنها وقعت، وفي آيات نستطيع أن نجزم بأنها وقعت. مثلا عيسى عليه السلام سينزل ولا ما سينزل؟ سينزل. طيب أبغى الدليل من القرآن أنه سوف ينزل. لا أنا عندي دليل. تفضل. غير صحيح، أبغى دليل صريح أنه سينزل. لا فيه. نعم نص صريح يدل على أنه سينزل. تفضل الشيخ. هذا في جائزة ترى، هذا استنباط قبل. طيب هذا نص قال قبل موته. هل مات عيسى؟ ما مات، إذن هو سوف ينزل ويمكث في الأرض ويموت، حتى ورد في بعض الآثار أنه سيدفن في المدينة. طيب في دليل آخر، هذا يستحق جائزة ترى. الشيخ يقسمها بينه وبين الشيخ. طيب أنا بعطيكم مثال دليل آخر، تفضل بس عشان ما نتأخر عليكم. في شيء؟ لا ليس هذا. قول الله تعالى ويكلم الناس في المهدي، هل هو كلمهم وهو كهل؟ ما كلمهم وهو كهل. طيب متى سيكلمهم وهو كهل؟ جاء عن الحسن البصري أثر أن عيسى عليه السلام رفع وهو ابن 33 سنة. هل هذا سن الكهولة؟ لا. وجاء في الحديث أن عيسى بن مريم عندما ينزل كم يحكم الأرض؟ 40 سنة، وإذا مات كم يكون عمره؟ 73، وهذا من سن إيش؟ الكهولة. إذن هذا يدل على أنه سوف ينزل. هذا الفهم الآن هل يعارض نزول عيسى عليه السلام أو رفعه إلى الله؟ هذا لا يعارض، هذا لا يعارض. هذا احنا نقول من قبيل الفهم للقرآن، لكن في من يدرك هذا المعنى وفي من لا يدركه. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين. ما هو الدين الظاهر على سائر الأديان الآن؟ النصرانية. طيب هل سيظهر الدين على سائر الأديان؟ لأن الله قال في القرآن سيظهر. إذن في أمور لا يستطيع الإنسان بمجرد عقله المجرد ونظره الأولي أن يفهمه. ولهذا نحن دائما، الكلام لك خاصة، هذه مسألة مهمة، لا تبني الأحكام على النص المفرد. الأحكام ما تبنى على النص المفرد، الأحكام تبنى على مجموع النصوص. الأحكام تبنى على مجموع النصوص. وهذا اللي يجعلنا نقول لطلبة العلم لا تستعجل في الفتوى، اصبر. ترى المسألة ما هي مسألة كل ما سألت سؤالا لازم تجيب عليه. من اللي قال أصلا بأنك إذا ما أجبت إنك تأثم؟ من اللي قال هالكلام؟ ما تأثم. أنا أقول لك ما تأثم. لماذا لا تأثم؟ لأن هذا معني به من يعلم ولا يتكلم. أنت باقي ما علمت العلم الذي ينبغي أن تعلمه حتى تتكلم. ولهذا الشيخ الإمام أحمد أحصوا عنه أكثر من 1000 مرة وهو يقول لا أعلم. الشيخ بن باز رحمه الله، وأنا مما أدركه، وكان يأتينا في الطائف، والشيخ بن عثيمين، وكان يقول بصريح العبارة لا الله أعلم لا أدري، هكذا، ولا كان يضره. لكن أنا اللي ألحظه الآن لا، في عندنا العكس، في استعجال. بل أنا كنت في الحج في إحدى الشركات مع وزارة الشؤون الإسلامية في الإفتاء، فكنت أجد بعض أحيانا الحجاج بمجرد أن يسمع الحاج يسأل سؤال، السؤال موجه لمن؟ أنا المفتي المصرح، فمباشرة هو يستبق وإيش؟ ويجيب. هذا خطأ، هذا خلل كبير. لا تبقى من الناس الذين تحمل على نفسك تبعاتك وتبعات الآخرين. العلم هذا ينبغي أن لا يتحدث به إلا من يوقن أنه أصبح يعلم،
وإلا أن تسكت فهو أسلم. وترى الصحابة رضي الله عنهم كانوا يجلسون والتابعون أيضا في المجلس، وإن أحدهم لأفقه بالموعظة من قائلها، فيجلسون كأنهم لا يعلمون شيئا. هم كانوا يفعلون هذا، فنحن بحاجة أن نستدرك على مثل هذه الأمور. تفضل يا شيخ، أنا ما ودي أطيل عليكم لأن هو ليس تضاد ولا تعارض، ولكنه تنوع، يحتمل معنى آخر، وقد أقره الصحابة بدليل وجود سعيد بن جبير وأبو العالية يفسرون والصحابة أحياء، ويخالفونهم في بعض التفاسير ولكنهم لا يعارضونهم، فدل ذلك على أن ما أتوا به أقره الصحابة. فعندما أقرها الصحابة قلنا بأن هذا من اختلاف التنوع، وإن لم يأتي به الصحابي لكنه ما أنكره على التابعين. واضح؟ استقى من اللغة العربية، قد سمعه من صحابي آخر، بس الصحابي الذي سمعه ما سمعه منه، في عندنا عدة احتمالات، لكنها لا تعارض نصا صريحا ولا تعارض قولا لصحابي آخر. طيب نقبل، ليش ما نقبل؟ ايش المشكلة في هذا؟ وبعدين هذول تابعين، ما هو أي واحد من التابعي، لا من التابعي، اجتهاد التابعي، استقى من اللغة، سمعه مرسلا، سمعه من صحابي آخر لم يذكر لنا اسم الصحابي، أيا كان المصدر عندي عند التابعي فهو مقبول. ليش؟ لأنه لم يعارض نصا ولم يعارض قول صحابي، وليس عندي وجه آخر يمنع مثل هذا التفسير. طيب ليش ما أقبله؟ أنا ما عندي إشكال، وهذا تابعي، يعني هذا مرضي عنه، هذا المقصد عندي، يعني لا تعاملون التابعين مثل ما تعامل المتأخرين، فرق بين هؤلاء وبين هؤلاء. تفضل يا شيخ، تفضل أنت. معنى القرء، هل النبي صلى الله عليه وسلم أقر المعنيين؟ لم يخالف في المعنيين، الطهر والحيض، ولو رجعنا أصلا عند الفقهاء سنجد أن إثبات المعنيين هو الأسلم لهذه المسألة، لأن عندنا إشكال في هذه المسألة في المطلقة التي لا تحيض، كيف تحسب حيضاتها؟ فتضطر أنك تحسبها بعدد الأشهر قياسا على هذه المعاني، فوجود الطهر ووجود الحيضات يحل الإشكال في هذه المسألة. ولهذا مسألة وجود الأقوال المتعددة أحيانا يحل عندنا إشكاليات فقهية ما تظهر مباشرة من أول وهلة، مع ملاحظة حاجة مهمة، أنه حتى هذه الخلافات يا إخوة ينبغي أن تورث الخشية. الشيخ، أختم بهذا ونكمل غدا إن شاء الله، الشيخ الشنقيطي في عضو هيئة كبار العلماء الشيخ محمد المختار يقول عندما تسأل عن مسألة في الحج تحتاج إلى فدية، لا تفتي بالفدية فقط، هذا ليس هو الجواب المسألة. ترك الواجب في الحج وقوع في الإثم، فإذا أردت أن تفتي فينبغي أن تأمر الحاج بأن يتوب إلى الله، ثم تبين له بعد ذلك ما ينبغي أن يفعله، لأنه أصبحت بعض الأحكام في نظر الناس وكأنها ليست واجب، متروك. يترك المبيت في منى، كيف تترك واجب؟ أنت تأثم عليه. قال أجبر بدم، لا، تتوب إلى الله أولا ولا تعود إلى هذا وتعزم على عدم العودة، ثم بعد ذلك تجبره بالدم أو الفدية كما ذكر العلماء. في مسألة وجود الخشية حتى في الأحكام، هذه مسألة ينبغي أن تكون حاضرة عند طلاب العلم. نكتفي بهذا القدر، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.